اني منا جاية بس خطار البيت جدي. تدرين كان واحد من اهدافي اشوفك. صدق؟ مو انا مسويه لوحة كل سنة مال اهداف، فكنتي انت من لوحة الاهداف. اي والله. والله. انا حلوة وحبابه عندك. جسمي قشعر من شفتك. يا عين، اسم الله عليك يا امي، انت شو اسمك؟ اسمي نبأ. نبأ، انت وين ساكنة وليش جاية خطار؟ اهلي راحوا يعني بسفره، واني اضطريت اجي خطار يم بيت جدي. مجبوره. مجبوره. زين، ليش مجبوره؟ تعالي شوي اني عشان لا، انا احب بيت جدي بس انت شفصتي فترة تعدليها. لا، شلون؟ هذول بيت جدي ترى ها. اختلفتي علي، ترى مو انا قلت مجبوره انت. تعالي يمي شويه، هاي عيونك لا عدسات؟ لا، عدسات، ما احب عيون، لوني لون عيوني. عيونك يا لون؟ عسلي. اكو واحد ما يحب اللون العيون العسليه؟ ما ادري، انا احبهن بس يعني احب هاي الالوان اللي تميل على الاخضر، على الرصاصي. اي، بس حبي عينك لان اكيد جميله. صدق؟ والله. ترى استحي ها. لا يا عمري، تستاهلين ان انت احد يتغزل بيش، لان الله يستر عليك، حلوة وحبابه وصغيره. انت هم حلوه. يا عمري. زين، اقول لك انت ليش ما سافرتي ويا اهلك؟ انا قبل ايام رجعت من دهوك. ها، يعني ضامنه سفرتك، متونسه. ضامنه ضامنه أكيد. شبعانه. شبعانه. فما لك واسه تطلعين. لا، مالي وهسه، تعبت، الطريق يتعب، رحنا بسيارتنا. صح، متعب شوية، اكثر من 6 ساعات. اي، لا، 7 ساعات. اي، شوفي، لان دهوك بعيده. كلش بعيده. زين، شنو هو هدفك بالحياة عدا انه انت شفتي فاطمة قيدار، فانت لازم هسه تتحفزين، يعني انت اهدافك تصير؟ اي، هاي السنة حققت نص اهدافي. غششي. يعني كنت ورا الامتحانات اخطط اروح سفره لدهوك، كنت اخطط اخذ براندات. يعني قصدك تشترين ماركات؟ اكو براندات ببالي احبها هوايه، اي، يعني هواية اهداف ببالي ما ينحكن. قصدي انه انت من الاهداف اللي حققتيها كنتي تريدين تشترين كذا brand واشتريتي. اشتريته. ها، حلو. زين، انت لما تشوفين حمزه، مو حمزة دا يقول لي لازم انت هيك عافيه، هسه بقى. يا هو حمزه؟ هذا حمزه. ايه، صار قد اتمنى اشوفه، كله حمزة حمزة حمزه. غير هو المخرج مالتي، غير هو ينطيني order وانا اتشرف. خوش مخرج. شكرا والله، تسلمين. زين، شنو هدفك كدراسه؟ هدفي، انا هواية احب الطب، بنفس الوقت احب الهندسه. زين. اي، فيعني هم يقولون الطب احسن من الهندسه. زين. اي، فاني يعني اللي حاطته ببالي اصير بالطب، اشتغل بمجال الطب. حلو. زين، شنو هي النصيحة اللي سمعتيها بهذه دنيتك او بعمرك الصغير وماشي عليها؟ هواية اسمع نصايح. وحده مشيتي عليها. خالاتي مرات، عمتي مرات، امي. شو يقولون؟ اي، هواي ينصحني، يقول لي يعني اللي تريدين بيه حققيه، ما حد ما يقدر يلزمك عن هذا الشيء، انت هنا بالدنيا تحققين اللي تريديه. الله، حلو هاي النصيحه. اي. اللي هي تعتبر تحفيز وتشجيع لك حتى تحققين هدفك. اي، وبابا هم هواي يوقف هواي بالدراسه، يعني هو لان دا يكمل دكتوراه. زين. فيعني من النوع اللي يحب الدراسة ومتشدد بالدراسه. فموافقك انه انت تدرسين وتريدين إيه. تحققين اللي اي، خطي ويريد يوصلني. زين، شنو النصيحة اللي انت تحبين تنصحين بها اي بنوته تشاهدك؟ تشوفين شلون شلعتي قلب حمزه؟ انا اعد لك وانت تندارين علي، ذيك راح يطردني ويعني يختم الحلقة وارجع البيت نص. كلش ضاج مني. مو لان انت ما تنطين وجهك للكاميرا، الكاميرا زعلت. شنو هاي؟ لا، كل شوي يزعلون مني. يلا خلاص، لعد هسه ال profile هيجي، عافية وجه علي. اي. بطلة يا امي، okay، اي. إيه. شنو النصيحة اللي انت ماشية بها بحياتك، انت تحبيها، او sorry، اللي تنصحين بها الناس؟ انصح الناس تمشي هي وراء احلامها، ايش قد يحاربوها الناس، بس يعني هو هذا الشيء حلم، المفروض ما حد ما يحرمها منه، فيعني كل شوية تحقيق الاحلام. يعني قصدك انه اذا بنت عندها هدف لازم تسعى له. توصل له. إيه، توصل. تسعى له، مو من اول وقعه. انا هواي وقعت، كمثل هالسنة وقعت بامور، بس قلت يلا اقدر اتخطاها، هاي الامور فترة وتعدي، تقدرين تتخطين هاي الامور. 15 سنة وتخطيتي؟ لا، اقصد يعني من بطلة. ناحية الدراسه. اي، مثلا يعني قصدي صارت عندك ظروف وتخطيتي. تخطيتها، اقدر اروح للاحسن، الاحسن مواقف، الاحسن هيانه دا يمشي، دا امشي وياه. حلو، حبيت. صدق؟ والله. انا هم حبيت، احب هاي، دائما اقولها بنفسي، الواحد ما يوقف، لازم يمشي، الحياة دا تمشي. اي. ما توقفين ابد. لا، ابد ما حققي اوقف. احلامك واهدافك. ان شاء الله كل شيء يتحقق. شو تشوفين نفسك بعد 10 سنين؟ طبيبه. هاي يا روحي. طبيبه. تصيرين بقد. بقدك اي. يعني اني ببالي، يعني صح تقولون مسخره. يجوز طبعا، مو من حقنا. اي، بس انا احب التشريح. اوه، صعب. صعب، نحتاج له معدل عالي. اي، منو حيجيب المعدل العالي؟ اني. يا رب يعني تتوفقين، ويا رب يا رب يا رب يفتحها بوجهك، واي شيء انت تريديه يصير لك. ما دام كنت اني من اهدافك، هذا الشيء كلش ساعدني على فكره وحسسني جد انت تحبيني وخجلني. صدق؟ والله. انا بحيث اني درجي فاني واقفة درجش من دحكي وياك، اي. يعني فكرة انه انت مخليه اسمي من مخططاتك هذه السنة تعني لي. انا عندي لوح اكتب، احط الصورة اللي اريد احققها، فانت كنتي الصورة من هذا اللوح، حاطه صورتك. big hug، يعني عادي مو؟ لا، اكيد عادي. كلش فرحت اني، ما تدرين ايش قد اسعدني هذا الشيء، واتمنى اشوفك بالمستقبل طبيبه. راح اذكرك. يا رب. انت هواي حفزتيني، انا احب الناس اللي تحفزني. يا عمري، لا تقدرين. الناس احبهم ان شاء الله. يا عمري انت. هسه شنو، ما تعطونا هديه على هذا الكلام الحلو؟ هذا الكلام الحلو ما عليه درجه؟ ما عليه درجه. حمزة يقول ما سالتي سؤال، اسالك سؤال ولا لا؟ سألي. سهل لو صعب؟ اي شيء، بكيفك، عادي. منا منا. صعب. okay، انا سالت سؤال قبل شوية ما عرفوا يجاوب. اي. شنو هي العملة المالية اللي يتعاملون بها الصين؟ العملة المادية يتعاملون بها الصين؟ ايش علينا احنا بهم؟ هذا الفضول الزايد. ما يصير هذا الفضول عند العراقيين اصلا. ليش هيك فضوليين؟ دائما فضوليين. اي، ما يصير نسال هذا السؤال. بس حلو الواحد يتطلع. يعني هذا مو فضول، هذا من باب ثاني اسمه تطلع. هيك يعني شوي اللوف باللوفه، بحجة الفضول نحب نتطلع. هسه شنو العملة؟ ها؟ شنو هي العملة؟ ما اعرف. بالدولار، هو اكثر شيء مشهور الدولار. غششيني، ما يصير. راح اعطيك ثلاث اختيارات، لازم مباشرة تجاوبين الجواب الصحيح. اذا ما جاوبتي جواب صحيح لازم اسال غيرك، وتتابعين الحلقة حتى تعرفين الجواب. تمام. okay. العملة اللي يتعاملون بها الصين، هل هي اليوان لو الروبل لو اليورو؟ الروبان. غلط. هاي چاي هدية، هاي چاي هدية، لا تبكين، هاي هدية. لا ليش؟ بالعكس، حلو الواحد شارك. اريد تنتظرين الجواب بالحلقة. تمام. اتفقنا؟ واقفة هنا. لا، مو هنا، أنا مثل عرض الحلقة. هذه هدية مقدمة من توما العزاوي بجراند سمارة بسيد الحليب. بالعافية عليك، تسوين شعرك، أظافرك، وجهك الحلو، وأشوفك بخير وعافية. شكرا. مع السلامة. بحب اشكر اللي هنا الكل خلوني اشوفك. يعني لمو حمزه كان اني ما صعدت وياك لقاء. ابوها هو، يعني انت تستاهلين ترى. بقى كريم يقول لك لين ماني مو قلت لك يلا. وانت ايه، كل الفضل إله، هو قال لي اوقف هنا. حمزة مو حمزه. كليتهم. كلهم، حمزة وحسن وكريم كادر. وفاطمه. كلهم، كل الكادر وصلني لهنا. يا عمري، والله احنا نتشرف. احنا الاشرف، شلون؟ لنا الشرف. لنا الشرف. انا لازم اغير هاي الكلمة لانه وايد ما يردون عليها صح. حياك الله، نورتيني وفرصه سعيده. شكرا، ماني هم كلش يعني فرحانه. يعني هسه انت صرتي، يعني هسه انت قلنا تعدينا، هذا صار الهدف الخامس، عندي بعد 12 هدف، يعني انت خلصتيني من هدف كبير. فدوى لوجهك اروح، مع السلامه، اشوفك. امين، ماني هم اتمنى اشوفك بخير. روحي انت يا عمري، الله.